السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديده، ونتمنى من الله تعجبكم هذه الوصفه. واحد الحليوه غريبة كتجي غزاله بالكاكاو شوكولاتة غبرة، نتمنى من الله تعجبكم. نبداو على بركة الله. باش نبداو المقادير، عندي هنايا واحد جوج بيضات. انا نبقى نقول المقادير وكنخدم. هما جوج بيضات، دير معاهم واحد الرشيشه ديال الملحة، وعندي هنايا 150 غرام ديال سنيده، غادي نخدمهم مزيان. وعندي هنا 120 غرام ديال الزيت، هانتوما غادي نعبرو بالكاس، كاس ما عامرش، ها هي. دابا نجربوها وردوا عليا الخبار. هنايا عندي واحد ال sachet ديال ال vanille غادي نديرو حتى هو. نخدمهم مزيان. راه فيها. عندي هنايا واحد 40 غرام، واحد 40 غرام ديال النشا، غادي نزيد الطحين، نسوس هادي مزيان. غنقول لكم شحال ديال الطحين دخلات ليا هنايا. ندير واحد معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوة، وعندي هنايا 30 غرام ديال الكاكاو، كاكاو المور. غربلوه مزيان حتى هو. نخلطو الخليط. هانتوما هي تجمعات لي العجين، تقريبا دخلت 300 غرام ديال الطحين. قيسو باليد اللي ناشفة مزيان. نحيد هادشي من يديا ونتلاقاو من بعد ان شاء الله باش نكوروه. الحلوة ديالنا هي خليتها ارتاحت شوية بما وجدت المقله فين غادي نطيب. درت الفران يسخن، غادي نطيبوها بحال الطياب ديال الغريبه، العافية فوق منها. كنديروا واحد شوية ديال الزيت في يدينا، اي هكا تدويزه، وكناخذوا الكويره، كنشوفوا القياس اللي بغينا، المثل اللي بغيتو 20 18، كل واحد والقياس ديالو اللي بغا. كاين اللي كيبغيها كبيره، كاين اللي كيبغيها صغيره. انا ندير فيها 20 تقريبا كاع حيت فيها الخميره. ها هي، وغادي نضغط عليها شوية. مبغيتوش تعبروا. الغريبة ديالنا ها هي كملتها دابا، ها هي هاد المقيله وباقي لي واحد شي شوية، غادي نكملو في مقلة اخرى. غادي ندخلها دابا الفران حيت سخون، ومنين نطيب ان شاء الله نرجعو ونوريها لكم كي جات، وتلاقوا معايا من بعد ان شاء الله. الغريبة ديالنا ها هي وجدات، ها نتوما. انا عاد دابا خرجتها ديال الفران، نتوما خرجت لي هاد الكمية هاد المقيله الصغيرة، وهادي تبارك الله خرجت كاس ديال الزيت، هانتوما وجات مشقة. هانتوما نخلي هذا حتى يبردوا وعاد نحيدهم باش ما يتهرسوا لياش. الحلوة ديالنا منين بردات هي درتها في صحن التقديم. نتمنى من الله تعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايكات وال partage. شكرا وفضلا وليس امرا، شكرا لكم بزاف بزاف، وبارطاجيو باش الفيديوهات يطلعوا، وما تنساونيش في اللايكات، الله يجازيكم بخير باش يطلع لكم الفيديوهات. نتمنى من الله تعجبكم. انا غادي نوريكم وحيده، هي كتجي زوينة وغزاله وفتيتيه، والمقادير ديالي مضبوطين. ها انتم شو كي كتجي، ما تفوتوش عليها ربع ساعة ملي كتبدا تشق صافي كنحيدوها. الا خليتوها اكثر راه غادي تقصح لكم. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو، وشكرا لكم، وتنساونيش باللايكات وال partage، واللي باقا ما شاركاش في القناة ديالي تشارك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. وبالصحه والراحة، وان شاء الله مع فيديو جديد. مع السلامة.